عليكم اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. معكم الاستاذ علاء الدين في القناه ديالكم ايزي كونطا. اليوم ان شاء الله كيف ما وعدتكم كنتمنى انكم بعدا تكونوا شاهدتوا لا فيديو الاولى ديال لي بروفيزيون بور شارج اللي هي فيها لو كور بلس اكزامبل 1 اكزامبل 2. فهما تمارين اللي هما تقدروا تعتمدوا عليهم وكل حاجه ديفيرونت. الاول كان سو فورم دو تكستو والثاني سو فورم دون بالانس. كيف ما هنا وجدت لكم ان اكزرسيس 1 اكزرسيس 2 سي لا ميم شوز. الاولاني سو فورم دو تكست، الثاني سو فورم دون بالانس. هنا ان شاء الله نحاولوا نتمناو اننا نتمكنوا من هذا الدرس اللي هو نربحوا فيه دي بوين كي سون غراتوي في متناول الجميع. كي كنتي انت بغض النظر انك فاهم لي بروفيزيون مزيان ولا ما فاهموش، فهذا بعيد على الدرس ديال زعما لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون. هذا نوتر بروفيزيون حتى هي نشدوها ابار. مرحبا بكم معنا مشاهدينا، شكرا على التتبع ديالكم. فهنا مشاهدينا الكرام ان شاء الله نبداو بالاكزرسيس 1. لا بروفيزيون بور شارج دان مونطون دو 60000. فهنا لو مونطون دو 60000 كنهضروا على لا بروفيزيون. غنسطر على لي موكلي اللي هي بروفيزيون ديال شحال 60000 avait été constitué à partir de l'année 2015 pour couvrir les frais de rénovation. عندك تشوفهم كيسحبك لي فخي بحال لي فخي ديال لامورتيسمون. شحال من واحد كيقولها، ولكن انا كنحاول ندير ملاحظات بزاف. رينوفاسيون اللي ما بغاش يفهمها فهو ترميم، حتى هي بحال ريباراسيون، غير رينوفاسيون كيعاود les travaux من جديد. d'un magasin commercial de l'entreprise. Le coût de cette rénovation est estimé. Alors, le coût qui est estimé veut dire que c'est un règlement ou bien c'est un paiement. بالنسبة لي أنا je constate juste la provision. بزاف الناس كانوا كيطرحوا عليا الأسئلة اللي هما طرحوهم عليا ديال واش كان ملي كيقول لك aucune écriture n'a été constatée ou bien n'a été enregistrée، واش كنديروا حتى les écritures de règlement. فلا كنبشرك بالخير، فانا جوست كندير لي زيكزارسيس دي ترافو ديكزارسيس اللي هما ليكزارسيس دانفونتير اللي هما كيكون فيهم سوا ديال لي زامورتيسمون بيان لي بروفيزيون. بما اننا حنا في الدرس ديال لي بروفيزيون فانا غندير جوست لي زيكريتور دي بروفيزيون. هنا كيف ما قلت لكم كنحاول انني ندير لاكس ديالي لاكس دو طون اللي هو قلنا اون افي ايتي كونستيتوي يعني من لاني 2015. فهنا كنبدا من لاني 2015. ها هو لاني 2015 ديالي. بون l'année 2015 pour couvrir les frais de rénovation d'un magasin commercial. Le coût de cette rénovation est بالنسبة لي شنو كيبان لي عندي deux montants. Le montant de la provision, le montant ديال le coût qui était déjà réglé, qui était déjà payé. Alors تماني كيعني لي بأنني أنا في l'année 2019 يعني 2015, alors 2016, 17 et 2019, 2018 et 2019, فهنا déjà les travaux sont déjà effectués. Des travaux sont déjà effectués. بما أن les travaux sont déjà effectués فأنا كنهضر علاش؟ كنهضر على l'annulation. كيف ما قلت لكم في le cours ديال l'annulation, ce sont des travaux qui sont déjà terminés. Le coût de cette بما أنني هضرتي على الفلوس يعني الرينوفاسيون دارت، انت باش كتعرف بان الرينوفاسيون لو كو ديالها بشحال طلع الثمن؟ ما يمكنش تعرفها. تقول لي لا يقدر نجيب معلم ويقول لي تسنى. على الاقل كيخسر لك روبيني غير صغير في الدار كيبدا كيقطر بالماء ولا شي حاجه، كتجيب معلم كيقول لك بون انا غادي انا ما عرفتش واش الحيط من ورا الحيط واش خصني نبدل لك قادوس كامل ولا شويه ولا نبدل لك روبيني. الا كنت غنبدل لك روبيني غتعطيني 50 درهم، كنت غنبدل لك قادوس كامل عاوتاني على حساب واش فيه تعنكيش عليها ما بين 100 150. ما عمرو كيعطيك ان دوفي ولا اون فاكتور اللي هي اكزاكت حتى ما قتاش كتعطى لا فاكتور حتى كيكونوا لي طرافو سالاو. كتجيب سباك في الدار كتقول لي بغيت نصبغ هذا الحيط كيقول لك وين انا غنحسب لك المترو، يعني شو شحال كاين المترو شو شحال دار فات على الوقت واش لقى مشكل ما لقاش مشكل. فهنا كيما قلت لكم ما كيكون لو بايمون حتى كيكونوا لي طرافو داروا او بيان لو طرافاي سي ديجا فيني بيان افيكتوي بيان تيرميني. هنا دل لي على بان لو كو ملي هضر لي على لو كو ب 80 وانا ديجا عندي اون بروفيزيون 60، يعني كاين اللي يقدر يقول لي بون عندك بروفيزيون 60 صافي دوز تخدم، يعني باقي ما داروش لي طرافو. بما انه هضر لي على لو كو يعني هنا هضر لي على لو ريغلومون كي ديجا في الوغ ب 80. هنا بما انه عندي اون انولاسيون فانا ما كاينش علاش نحسب، فكان بامكاني نحسب شنو كيفاش غنحسب. غنقول بون لا بروفيزيون كيما قلت لك ما كيدخلوش معاه العام ديال لو كو. غتقول لي انت علاش درتي في 2019؟ غنقول لك انا عندي انفونتير ديال لاني 2019 هادشي علاش درت 19 وكان لو كو ديالو هنايا 80.
Alors déjà, c'est le paiement. فهنا عندي une provision, dans ce paiement on va dire un règlement. هنا عندي une provision ديال شحال ديال 60,000. Si je divise la provision sur 60,000 غتعطيني 15,000 à chaque année. Chaque année عندي 15,000. كون كان عندي هذا l'inventaire ديال مثلا بلاص 2019 كون كان 2017 je dois constater 15,000. كون كان عندي بلاص 2019 كانت عندي 2015 je dois constater 15,000 لانهم كيكونوا كيف ما هضرنا عليهم كيكونوا ايغال فيدير يعني كلهم متساويين. ولكن بما ان هضروا لنا على لو كو ديجا 80 فانا جو دوا انولي. ما كان انوليش 80 جانول لا بروفيزيون كي ايتي كونستاتي في هاد 4 سنين. كان انولي اون بروفيزيون اللي انا ديجا سجلتها في هاد لو كور ديال 4 سنين. في اون انولاسيون كي ايتي سامبل. الوغ غنكتبو الكولور. هاد الانولاسيون كي سامبل انا هي هادي. فانا عندي اون انولاسيون كيف ما قلت لكم عافاكم تقدروا تكتبوا انولاسيون او بيان اون ريبريز سي لا ميم شوز. ولكن نكملها اون انولاسيون ديالاش دو لا بروفيزيون دو ليكزارسيس 2019 يعني كمل نتايا اللي بالي ديالك. فانا انولاسيون باش كدار افيك لا كلاس 7 هنا ما قالوش ليا ني نون كورون او بيان اكسبسيونيل كون كانوا كتبوها كنت نديرها. فهنا 795 فهنا reprise sur les provisions pour risques et charges avec le compte de 1555 اللي هو le compte ديالنا. Alors provision pour charges à répartir sur plusieurs exercices avec un montant. J'annule une provision, j'annule toute la provision اللي هي d'un montant de 60,000. il y a le montant ديال 60,000. فانا نكون انا اللي ساليت علاش قلت لكم بانه سي تري سامبل. ندوز ليكزارسيس اللي هو 2 لا بالانس افون 2019. فانا افون 2019 عاوتاني نحاول نكتب هذا الشيء اللي ديجا درتو. ها هو ديجا عندي انا هنايا افون 2019 هذا لا فريسبون ديالي avec le montant de 150 avant 2019. Les travaux des rénovations des locaux de l'entreprise pour lesquels elle avait constitué une provision pour 3 ans. Ah oui, elle avait constitué une provision pour 3 ans. هنا فين عندي شنو عندي هنايا؟ هنا فين عندي لا بروفيزيون. وبما ان العام الرابع هنا فين غتكون عندي لا ريباراسيون او بيان لا رينوفاسيون او بيان لي طرافو ديالي. يعني سي سامبل. يعني بحال هكا خصني ندير. On commençait le 25 4 2016. Oui, on attend les jours le 25. Alors واخا حنا راه بدينا من le 25 4 2016 ولكن في الباكالوريا حنا كنقراو بان كيكون لونجسترومون في الفين داني. فهنا الفين داني شنو هي ديالها ديال 2016 يعني تو سامبلومون ناخذ لاني 2016 انا كنمشي بالاعوام اوتوماتيكمون. بما انني جي كومونسي دير 2016 وهي عندي 3 ans بلس لا ريباراسيون. فهنا كدل على ان عندي 2017 وهنا 2018 وهنا 2019. فكما قلت لكم ما نقدرش ننقص من عام لعام جينا ونكتب 2021 سي امبوسيبل لان كل عام كيبقى غادي مع بعضياته. يعني العام الاول العام الثاني. عندي واحد الحاجه بان هادو كيكونوا كيتساواو. يعني هنايا اوتوماتيكمون عندي اون كونستاتاسيون وهنا في لي زاني دي طرافو عندي اون انولاسيون. شوف انا دابا كنحاول انني ندير يعني كنحاول ندير الشيمه ديالي باش نزيد نفهم ديما اكثر. بما انني انا في لانفونتير 2019 اوتوماتيكمون فانا عندي انولاسيون. وبما ان عندي اون انولاسيون فغتبقى عندي الميم اكريتور سامبلومون. شكون اللي غيتبدل غير لو مو ديال غير لو مونطون اللي كاين. فهنا شكون هو لو مونطون نزيدو نعرف اكثر. هنا كي اون ايتي تيرميني هما قال لك كي اون ايتي كومونسي 2016 اي تيرميني شحال 2018. فهنا هي terminé 2018. terminé شنو؟ la provision terminé 2018 et la réparation sera effectuée en 2019. Le coût total de la provision est de 145,000. Alors هنا le coût ou bien le règlement اللي كنهضروا عليه هو 145,000. واش كيهمنا لو ريغلومون؟ ما كيهمناش. كيهمنا la provision. Alors réglé par chèque bancaire. انا كيقول لك réglé par chèque bancaire باش انت تزيد دير لهم effectuer ديال l'enregistrement بيان journal ديال chèque bancaire. وهو ما كيهمناش اصلا les chèques bancaires sont juste des écritures supplémentaires. Alors بالنسبه للبكالوريا انا هادشي اللي كنهضر. فهنا 1555 provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. شحال عندي هنايا 150,000 وبما انه avant 2019 فهنا علاش كنهضر automatiquement avant 2019 فهنا كنهضر على 2018
entre les années 2016 et 2018 لان avant 2019 ما داخلاش 2019 فهنا لا بروفيزيون شحال عندنا ب 150,000 فوالا. Il a réparti la répartition sur 3. Alors, il a قسمت على 3 غتجيني هنا 50,000 50,000 50,000 اللي هي اللي جمعتهم بثلاثه غيعطيوني 150,000. بالنسبه لي انا عندي ان انيلاسيون ديال شحال ديال توت لا بروفيزيون اللي هي 150,000. فانا اوتوماتيكمون نقدر نجي هنايا هذا بالنسبه لليكزارسيس 1 ولكن انا غنديرو بور ليكزارسيس 2 حتى هو. الوغ هنا شحال 150,000 150,000. فكما قلت لكم كيبقاو غير جوست لي زيكريتور كيتعاودوا. اهم حاجه عندي هي الشيما ديالنا. فهنا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من ليكزارسيس 1 و 2 كيف ما ديجا كنا درنا دي زيكزامبل 1 و 2 في الكور. هادوك جوست دي زيكزامبل. نحاولوا نشوفوا تمارين اخرين ان شاء الله اللي هما يكونوا حتى هما يزيدوا يفيدونا اكثر الا كانوا دي كا علاش لا ونولي ندير فيهم ان كونتيماتيك بوكو با باش نفهموا اكثر لي بروفيزيون بور شارج.